بسم الله الرحمن الرحيم. قام بعون الله الجيش السوري الحر بإلقاء القبض على الشرطي المجند أحمد يوسف بطلية، وهذه هي هويته. التابع لكتيبة حفظ النظام في حمص، وتم القبض عليه في دمشق منطقة العباسيين. والله ولي التوفيق. تكبير، الله أكبر، تكبير، الله أكبر.